هذا فيديو الشباب، تنقول لكم عيشوا حياتكم، ما تقولش هادي راه تبغيني ولا انا راه تزوجت طلقت، تلاقيت مع ست دريات، دوزت معاهم الطلاق ديالي، مور الطلاق ديالي دوزت مع ست دريات. كاين اللي باغا الفلوس، كاين اللي باغا العاقه، كاين اللي باغا تسارى، كاين اللي باغا ماشي زعما ماشي ما تنهضرش انا ساري، تنهضر شحال من حاجه. واحد يركعوا ملالها في بنكه، خاصها فلوس، خاصها تسارى، خاصها. المشكل نتوما الشباب شد بسطامك، ما تصرف على احد. الا كانت هي كتبغيك ما تشربهاش المحنه. راه كاين واحد عاودت لي واحد الدريه، دابا معاها، دابا خلاص انا راه معاها وان شاء الله نختمها معاها في الاخر، واخا علاقه ديالي معاها غادي باش نتفك منها. المشكل شنو هو؟ واحد السيد دار معاه واحد الفرطه، فرطه خايبه، مشى تيسول صحاباتي تيقولوا لي راه مشغوله. هذا هو المشكل. الدراري الشباب الصحابات راه ما كاينش الصاحب ولا الصاحبه، راه كاين اللي كتصاحب شي كتفرقك ما بين راجلك. خد هادي في راسك، انت انسانه كنتي باغيها تجي الزواج، انت صدقتي درتي معاها مشكل، وهي كرهاتك في الحياه ديالها وكرهات الرجال اللي يجي معاها. وعلاش اخويا دير لها بحال هكا؟ النفسيه ديالك علاش غدير لها بحال هكا؟ لا حول ولا قوه الا بالله. علاش غدير لها بحال هكا؟ انا خديت واحد التجربه في النفسيه ديالي، نفسيتي، وطحت انا في داك المشكل وما بغيتش انا ديك الناس طيح حتى هي. انا طحت في مشكل وحمدت الله، وهذيك البنت ما بغيتهاش طيح، انت طيحتيها وهي سهل عليها الله ودارت رزقها، وانت كيفاش انت؟ شوف شحال من وحده كتكون سبحان الله العظيم كتقول تشوف الناس غيجيبوا لها الله، ساعات تتلاقى على الشميت، وواحد كيقلب على مراه تلقاها حاشك حماره. هذا هو المشكل بيني وبينكم، الرجله صعيبه، وبيني وبينكم العيالات نساء قلال بنات الاصول. السلام عليكم.